السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. المهم سمحوا لي على التعطيله شويه، déjà كنت درت فيديو دابا نيت ساعات تعطلت فيه بزاف، خدا ليا اكثر من 45 دقيقه. غير انا كنت دخلت فيه بزاف ديال التفاصيل اللي ما كانش خصني ندخل فيها. لقيت يعني بزاف ديال الحوايج داو ليا الوقت. غادي نحاول ما امكن انني في هذا الفيديو غادي ندير غير الطريقة باش تشري كيفاش بسهوله، ومن بعد التفاصيل ندخلو فيها من بعد في فيديوهات واحدة اخرى. المهم كنشكر الناس اللي تفاعلوا مع هذا المنشور هذا، هو ما كنتش كنتوقع يعني كاع هذا التفاعل هذا، يعني في ظرف في 9 سوايع اكثر من 3200 j'aime وبحالهم تقريبا ديال les commentaires. المهم نحاولوا نديروا واحد الطريقة، واحد التجربة ديال شراء مباشرة على ال site ديال علي اكسبريس، وغادي يكون هذا غير فيديو اول، غادي يلحقوه فيديوهات اخرى غادي نحط فيهم بزاف ديال النصائح ان شاء الله، منهم كيفاش تلقى السلعة بثمن رخيص، كيفاش يعني بزاف ديال المسائل غادي نذكروها. المهم ندوزو دابا الفيديو. هنايا كتختار السلعة اللي بغيتي، مثلا الا لقيتي شي lien حطوه في شي site ولا في شي groupe ولا عطاوك ال lien ديال شي article انت بغيتي تشريه، كتدخل له. sinon غادي تمشي تدخل لل site ديال علي اكسبريس وغادي تقلب عليه راسك. مثلا اسيدي غادي نديرو كمثال نديرو watch for woman. غادي يعطينا هنايا كاع السوايع اللي متعلقين ب la recherche اللي درنا، اللي هي watch for woman. هنايا مثلا ناخذ هذه كمثال، هذه التصويره ديال l'article، هنايا description ديالها، هذا الثمن ديالها وهذا الثمن ديال livraison. هنايا كتلقى العدد ديال النجوم ديال اللي دخلوهم الناس اللي داروهم، و 113 لواحد اللي خلى feedback، اللي خلى التعليق ديالو review ديالو على هاد الساعة هادي، وشحال ديال les ordres اللي شحال من commande، شحال من واحد شرا هاد الساعة هادي، 706 الناس اللي شراوها. المهم مثلا سيدي نمشيو نشريو شي حاجة رخيصة دابا نيت، نمشيو نشريو دوك النجيمات اللي كيتلصقوا في الحيط ديال الدراري الصغار، تا luminous in wall sticker، in wall sticker هادي. هنايا هاد النجيمات هادو هما هادو كيكونوا خضر وملونين. نمشيو نختارو مثلا شي وحده، مثلا نختارو هادي، ها هي راها free shipping ودايره 16 درهم تقريبا. غادي ندخلو ليها، غادي ندخلو هنايا كتشوف la méthode livraison اللي غادي يديرو، اللي غادي يستعملها ال vendeur. هنايا كاين free shipping to Morocco via China Post ordinary small packet plus. نشوفو واش عنده شي méthode واحدة اخرى. لا، هاد la méthode هادو ما حتى وحده ما free shipping، وهادي نفس الثمن ديال l'article، يعني ما كاين لاش نديروها. صافي نخليوها بحال هكا، وغادي نديرو add to cart. الا بغيتي دير add to cart وغادي تزيد تشري شي حوايج اخرين عاد تمشي تخلص كلشي في دقه واحدة، ولا الا بغيتي تمشي دير buy now باش تخلصها دابا نيت. مثلا نديرو add to cart. صافي ها هي قال لك هنايا راه دخلات la carte ديالك. الا بغيتي تمشي تكمل الشراء، تمشي تشري حوايج اخرين، غادي دير continue shopping. الا بغيتي تمشي la carte ديالك تشوف شنو فيها باش تخلص، كدير هادي ها هي. المهم حنا نمشيو la carte، حيت déjà كنت خديت هاد l'article هذا، déjà كنت دخلتو la carte. نمشيو la carte نشوفو شنو عندنا تما. عندنا هي هادي اللي دخلنا عاد دابا، ها هي هادي. كانوا déjà عندي هنا شي تويشيات اخرين. نمشيو نمشيو مثلا نمشيو نشريو هادي كنيت، هادي ها هي. نديرو buy from this seller، غادي نشري باش نشريو مع هاد l'article اللي اختارينا مع هاد ال vendeur. هذا هو هاد ال vendeur سميتو shop 52000 وشنو هادشي store. اي هذا ال vendeur راه en ligne دابا، الا بغيتي تهضر معاه راه chat now، الا بغيتي تكون يعني تشاطي معاه دابا نيت، ولا دير contact now كتصيفط له message. غادي نشريو من عند هذا ال vendeur هذا دابا نيت، كدير buy from this seller. هنايا في هاد la partie هادي كاينه l'adresse فين غادي تليفري السلعة ديالك. انا déjà مسجل l'adresse ديالي، نتوما غادي تكون عندكم هنايا add new address. هاد la partie هادي هنا كدير السمية ديالك، هنا la région الدولة ديالك، هنايا l'adresse كديرها كامله، هنايا كتجي كدير المدينه، هنايا اما تعاود المدينة ولا la région ديالك ولا شي حاجة ما كتهمش، هذه هي. هنايا كدير ال code postal، وهنا نمره التليفون، يعني معلومات واضحة بزاف. كدير save and shop and ship to this address. انا déjà عندي l'adresse مسجله تما، غادي ندير cancel. هي déjà هنايا. غادي نهبطوا السلعة اللي غادي نشريو. هنايا كاين هاد البلاصة ديال les notes، الا كتخلي message لل vendeur كيشوف ال message ديالك قبل ما يليفريك السلعه. مثلا عندك شي متطلبات خاصه، مثلا الا كنت غادي تشري شي تليفون ولا شي حاجة غاليه، كتقول ليه عافاك دير لي تما شي يعني الثمن، déclarer لي الثمن ناقص. يعني مثلا الحاجة انت تشريها ب 50 دولار، تقول لي عافاك دير لي غير 5 دولار ولا شي حاجه، كيديرها، ما كاينش عندهم مشكل هما في هذه القضية هذه. يعني الا بغيتي تخلي له اي message، اي message صافي. هنا كتختار ال méthode livraison، الا كان عنده des méthodes اخرين، هما هادو les méthodes ديالو. هادي هي هاد la méthode هادي بدولار 59، هادي ديال DHL 85 دولار. حنا غادي نشريو حاجة دايرة دولار واحد ونخلصو عليها 85 دولار، حرام شرعا. نديرو cancel. هنايا غادي نوصلو la méthode الخلاص. الا كان ال vendeur غادي كيقبل ال PayPal راه غادي تلقاه هنايا، ما كانش كيقبلو غادي تلقى هادشي هو عادي. كدير other payment. انا déjà la carte ديالي مسجلها، la carte ديالي déjà مسجلها في هاد ال site هذا ديال علي اكسبريس، باش ما يحتاجش كل مرة نبقى نشري نعمر دوك المعلومات ديال la carte وداك التخربيق كامل. كندير pay with my card وكنمشي كندير confirm and pay. نتوما غادي تعطيكم البلاصة فين غادي ديروا carte جديده، use another card. غادي يعطيكم هنايا، كدير la carte هنايا، كدير use new card، كيعطيك المعلومات فين تعمر la carte ديالك. هنا كتعمر النمرة د la carte ديال la carte bancaire، هنايا la date d'expiration، هنا داك ال code CCV اللي كيكون اللور، وهنايا l'adresse ديالك. يعني هاد المعلومات اللي هنايا كاملة كديرها كيف ما هي في la carte bancaire ديالك حرفيا، sinon ما غاديش يدوز ال paiement. كدير done، صافي، كدوز لك كتدخل la carte. انا déjà عندي هنايا la carte مسجله، غادي ندير pay with my card with card. غادي ندير confirm and pay. هذه ما تخليوها هكا، ما تقيسوهاش، حيت الا درتوها يبقى هاد ال compte ديالكم يبقاو يليفريزيو لهاد l'adresse هادي. المهم خليوها، ما ديروهاش. هادي هي، دير confirm and pay باش غادي يدوز للخلاص. Your payment is being processed. Thank you. Your payment will be verified within 24 hours. صافي، راه هو ال paiement راه داز. هما قال لك شكرا، بسيف ما تقولوا شكرا، راكم شديتو الفلوس. صافي، سميتو هذا l'order دابا راه دازت، ال commande راه دازت. غادي نمشيو ل my orders. الا مشيتي la boîte de réception، الا مشيتي la boîte de réception هنايا غادي تلقى your order has been paid successfully، يعني قال لك هي راه تخلصات، الخلاص راه وصلهم. غادي ندخلو لهاد ال message هذا، كيقول لك راه توصلنا بال paiement ديالك. صافي، شنو غادي يديروا؟ غادي يتاكدوا من ال paiement وغادي يعطيو l'ordre لل vendeur باش يصيفطوك السلعه. غادي نجيو لهنايا ال my، فين دخلنا ال my orders، غادي نجيو لهنايا، هي غاديك اللعيبة اللي اختارينا دابا. كتجي كتلقى payment being verified، راه كيتفيريفيا ال paiement. Une fois غادي يتفيريفيا وغادي يوصل ال message لل vendeur، غادي تولي هنايا بلاصة هادي payment being verified تولي awaiting shipment. Awaiting shipment يعني هما كيساينو، يعني ساين باش ال vendeur يليفري لك السلعه. هنايا بلاصة من بعد ما غادي يليفري لك السلعه، ها نتوما كيعطيوك هنايا هاد الوقت هذا هو. كل vendeur وشحال كيختار ديال الوقت. ديال سميتو باش كيوجد السلعة باش يصيفطها لك. هذا مثلا كنت شريت هاد ال glace، هذا شريته البارح ولا كندير شي 6 ايام ولا 7 ايام، ما عرفتش. المهم بقات له 5 ايام و2 سوايع. الا ما ليفراكش ال vendeur السلعة قبل ما يسالي هاد ال compteur هذا، ها هو غادي يرجعوا لك فلوسك وصافي، كتانولا l'ordre. ولكن ديما راه كيليفريو، ما عمرك تطيح في هاد القضية هادي. من مور ما يليفري لك السلعه، غادي تحول هاد awaiting shipment، غادي تولي awaiting delivery. غادي صافي كيصيفط لك السلعه، كتولي awaiting delivery. وهنايا كتولي عاوتاني كتحول هاد ال processing time، كتولي هكا your order will be closed in، وكيديروا لك هنايا الوقت ديال protection time. هاد protection time هو الوقت اللي خصك توصل فيه بالسلعه. الا ما توصلتيش بالسلعه في هذا الوقت هذا، كيولي من حقك انك تفتح نزاع. النزاع هو ال dispute. هذا هو. ولكن واخا ما توصلكش السلعة في الوقت، كطلب من ال vendeur ولا ال vendeur راسو كيزيد لك في هذاك الوقت. مثلا عندنا 59 يوم، كتبقى غادا كتهبط كتهبط كتهبط، توصل 5 ايام، 4 ايام، 3 ايام، يومين، نهار. ديك الساعة كطلب من ال vendeur باش انه يزيد لك في protection time. صافي، من مور ما غادي توصل بالسلعه، كدير confirm goods received. موراها نمشيو شي وحده هنايا، عندي هنايا دايزه الخلاص. هادو كلهم مازال كنساينهم باش يوصلوا. ها هي، بحال دابا هادي، هاد التليفون هذا، واحد التليفون حمق كنت شريتو، يلاه وصلني، وتليفون زويون شريتو ب20 دولار. صافي كونفيرميتو. une fois كنكونفيرميه، صافي l'ordre كتسد، هاد ال commande هادي كتسد، كتعطيك finished هنايا. ال vendeur كيشد فلوسو ومريضنا ما عنده باس. صافي سالات l'ordre. صافي، هادشي اللي كاين. وإلا بغيتي باش كتراكي l'ordre ديالك، باش كتعرف l'ordre ديالك فين كاينه، الا كانوا شي حوايج غاليين راه كيعطيوك معاهم واحد النمرة باش تقدر تسويفي، تتبع ال compte، تتبع السلعة ديالك فين وصلت، كتعرفها فين وصلت. مثلا هاد track order هادي اللي كتلقى فيهم جوج حروف هنايا، جوج حروف اللور وجوج حروف القدام، كيعطيوك هاد tracking number، يمكن لك تتبعو. صافي، انا هنا هادي توصلت بها، وصلت نهار 3 في شهر 2. انا كنت شريتها في 9 جونفي، في 9 جونفي 2017 فاش كنت شريتها، ووصلتني في 3 في شهر 2 فين كانت وصلتني. صافي، une fois كتكونفيرميها، صافي كيتسد l'ordre ديالك. صافي، هادشي اللي كاين دابا. يعني طريقه يعني بعجاله باش نعرفوا كيفاش تشري من ال site ديال علي اكسبريس. غادي نحاول ندير فيديوهات وحدين اخرين مهمين اكثر واكثر، غادي نحاول نشرح فيهم كيفاش انك تاخد سلعه بثمن رخص. غادي نشرح لكم كيفاش غادي تهضر مع ال vendeur باش تنيغوسيي معاه، ال vendeur تقدر تنيغوسيي معاه باش تاخد يعني ثمن قل شويه. غادي نشوفوا les méthodes livraison هادوك ديال هونغ كونغ، د هولندا، ديال تشاينا، د سنغافوره، داك التخربيق كامل. غادي نحاولوا نشوفوا ندرسوا les reviews ديال الناس، كيفاش تعرفوا ال reviews واش مزيانين ولا لا. يعني بزاف ديال الحوايج. غادي نشوفوا شي طرق ديال الديوانه، شي مسائل متعلقه بالديوانه. يعني اي حاجة راها في راسي غادي نحاول نذكرها لكم. عندي اكثر من 4 سنين ولا 5 سنين اللي انا كنشري من ال site ديال علي اكسبريس وسيتات وحدين اخرين. المهم اللي في راسي كامل، التجربة ديالي كامله، غادي نحطها لكم هنايا. غادي ندير سلسلة ديال les vidéos نحاول نشرح لكم كل شيء، وان شاء الله تستافدوا من هاد les vidéos هادو. باش يوصلوكم les vidéos كاملين، تابوناو في la chaîne، واي فيديو غادي نديرو راه غادي يوصلكم في الايميل. اي تساؤل عندكم مرحبا في les commentaires، اي حاجة بغيتو تعرفوها مرحبا في les commentaires. غادي نحاول، المهم غادي ندير des vidéos وحدين اخرين نشرح فيهم كلشي de A à Z، باش ما يبقى عندكم حتى شي تساؤل وتوليو حتى نتوما محترفين في الشراء من علي اكسبريس و les sites الاخرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.